تعالوا اقول لكم ازاي قضينا يوم في الريف السريلانكي وسط الفلاحين هناك. يومنا ابتدى اننا ركبنا عربيه بتجرها تيران وسط الحقول والمزارع، ودي كانت اول مره اجرب فيها سواقه التيران. تجربه جديده وممتعه الصراحه. بعد كده نزلنا اتمشينا حته صغيره لحد ما وصلنا لبحيره صاجير. ركبنا لانش، خدنا لفه جميله وسط الخضره والبحيره، صفاء ذهن عالمي الصراحه. وصلنا الضفه التانيه وقابلنا هناك ست كرويه من اهل البلد، خدتنا بقى فرجتنا على طريقه عمل اشهر اكلات المطبخ السريلانكي، والاكله اسمها رايس ويسكاري، وده عباره عن رز وكذا نوع خضار ونوع بروتين، ممكن يبقى فراخ سمك او لحم. هي عملته لنا بالسمك، وريتنا ازاي بتطحن الرز وبعد كده بتغربله، وطريقه تقطيع جوز الهند، وكمان طحن التوابل الفريش، وخلتنا نجرب كل الكلام ده بايدينا. وبكده يا سيدي وجبتنا كانت جاهزه. بصراحه الاكله دي ما عجبتناش قوي رغم ان في ناس بتعجبها. خلصنا اكلنا اللي ما اكلناهوش اصلا، قمنا خدنا توك توك عشان نروح. وفي الطريق اما الراجل عرف ان عندنا في مصر في توك توك وكمان بنسوقه من غير رخصه، قال لي تعالى سوق انت. ودي كانت تجربه جميله الصراحه وجديده برضه عليا. وبكده